مرحبا بكم في الدولة رقم 15. ما عرفتش واش بانت لكم من هنا، ننظر من الجهة شوية. مرحبا بكم في ماليزيا، وبالضبط في العاصمة كوالالمبور. وقع لي صراحة واحد المشكل اللي عصبني، ماشي عصبني، ديرونجاني واحد شوية، وقلت نقولها لكم اوكاو كنتو جايين لكوالالمبور في ما يبان لكم شي مكتب الصرف شونجيو بدلوا الفلوس، حيت تقريبا دابا تمشيت شي نص ساعه باش نلقى بيرو واحد ديال ليشونج، لقيتهم كاملين كيحلوا حتى ل 10 ولا ل 11 ديال النهار. بالنسبه لي انا ل 10 ولا ل 11 راه بزاف، راه ضاع عليا الوقت. فاش يبان لكم شي بيرو ديال ليشونج شونجيو، ما تقولوش حتى من بعد ولا هذا، حيت غالبا ما تعودوش تلقاوه. ولكن ماشي مشكل، هادشي كامل كيوقع، غير موتيفي ونكتشفوا كوالالمبور. إلا قلت لكم كوالالمبور فغالبا كيجي في بالك، اول حاجه كتجي في بالك هي البرجين التوأم، ناطحات السحاب، مدينه متقدمه، مدينه نقيه. ولكن هادشي اللي كنشوفو حنا من البدايه، واش هادشي كيعني بانه ما كاينينش شي بلايص اللي ما معروفينش ولكن شعبيين؟ هادشي اللي غنشوفو في هاد الفيديو. جيت نفطر في واحد من اكثر الاحياء الشعبيه في كوالالمبور. فاش كوالالمبور بدات كتقدم شويه بشويه، كانت عامره بالاحياء الشعبيه وبلي فيلاج، ولكن من بعد بداو كيريبوهم حتى بقى غير واحد اللي هو هذا هو الفيلاج الوحيد والاخير في كوالالمبور. هنا فين تقدر تشوف اللوكلز كيفاش كيعيشوا، هنا فين تقدر تشوف الاجواء الحقيقيه ديال ماليزيا وديال الماليزيين. وجيت لهنا باش نجربوا وحده من اكثر الاكلات الشعبيه عند الماليزيين اولا في ماليزيا، والمعروفه كياكلوها في الفطور. غنشوف دابا شي واحد اللي كيبيعها نجربوها ونشوفوا. هاد البلاصه كامله ساده، دونك نمشيو للجهه الاخرى نشوفوا شي بلاصه ناكلوا فيها. هنا مورايا غيبانوا لكم ناطحات السحاب كاملين باينين، حتى دوك الابراج باينين، حيت البلاصه شويه بعيده. فاش غتشوفوا كوالالمبور من الفوق تبان لكم واحد الجهه بحال كالم، بحال ما فيها حتى شي عماره طويله، ما فيها حتى ناطحات سحاب، وواحد الجهه عامره. الجهه اللي ما فيهاش هي اللي حنا فيها دابا، هي اللي فيها الفيلاج. صراحه ما نعاودش لكم الصد اللي كاين، موت ديال الصيد. حتى انا بلي هادشي ساد صراحه، ما حد حتى شي واحد، ما عرفتش واش كيحلوا معطلين. صراحه هاد البلاصه معروفه على ان الناس قبل ما كيمشيو للخدمه، قبل ما يمشيو للقرايه ولا هذا، كيجيو يفطروا فيها، حيت قلت لكم الشعبيه ديال بصح. يعني بحال عندنا في المغرب الا مشيتي فطرتي في محلابه. انا لقيت هاد البلاصه كيبيعوها فيها الاكله اللي بغيت. هي عباره على الخبز، والخبز ديالهم كيشبه الرغايف، حرفيا كيشبه الرغايف ولا المسمن، كل واحد كيفاش كيبغي يسميه. انا كنسميه الرغايف. وكيزيدوا معها البيض ما كيكونش طايب مزيان، وكيزيدوا معها لاصوص. كنظن انها تقدر تكون زوينه الا كانت هذيك لاصوص ما حراش. صراحه هي نورمالمون ما خصهاش تكون بحال هكا، ولكن يمكن كل واحد كيفاش كيديرها. هانتوما دابا هذه هي المسمنه، فيها البيض لداخل وفيها هاد لي دو صوص. غنجربوهم وداكشي كيخصو يتخلط مع بعضياتو ونشوفوا داكشي كيطلع. انا ضقت هاد لي دو صوص، صراحه حتى وحده فيهم حاره، فيهم شويه د الحار، ولكن ماشي شي حاجه زعما اللي قاصحه ما تقدرش تاكلها. وهاد لاصوص الحمراء فيها بزاف ديال الزيت، الوغ كي الثانيه هاد لاصوص اللي ما عرفتش شنو هاد اللون، يمكن برتقالي ولا صفر ولا هذا، المذاق ديالها بحال البطاطا، بحال شي شوربه. يعني كنظن بان الميكس ديال هادشي كامل غيطلع بنين. هادي نورمالمون هاد المسمنه كيعطيوها لك مقطعه، ما عطاوهاش لنا مقطعه، ماشي مشكل نقطعوها حنايا. دابا ناخذ هاد لاصوص هادي اللي ما حراش. بسم الله، بحال هكا. هذه اللي فيها الزيت بزاف، فريمون فيها بزاف ديال الزيت. فيها الزيت وفيها ما عرفتش شنو داكشي اللي فيها، الصحيح. فوالا دابا نخلط هادي كامل. ما تحكموش على المنظر، ما تحكموش على المنظر، المذاق هو المهم. متنساوش حنا كناكلوا هذه الطريقه الاصليه باش كياكلوها، انه كيخلطوا كلشي وكياكلوا دقه واحده. ما عرفتش فكرتني في الرفيزه. دايره بنينه.
ولكن الا كنتي شي واحد اللي كيحسب الكالوريز وما باغيش يغلاد ولا ما باغيش يتعافر ولا داكشي، قبل ما تجي لهاد الجهه ولا ما تضرب هاد الجهه، حيت هادي فيها البومب ديال الكالوريز. الحاجه الوحيده اللي صحيه فيها هي البيض. بيسكو كلينا وشبعنا والحمد لله وداكشي بنين وكلشي، الا جيتو جربوها نحط لكم السميه. غنقلب، كنت باغا نجرب اتاي ديالهم، اتاي بنفس اتاي هندي، اتاي بالحليب ولكن الصهد ديال بصح. داكشي علاش نمشي نقلب ليه على شي كوكوناتا ولا شي حاجه، واخا حتى ما كيبيعوهاش بارده ولكن على الاقل ماشي سخونه. حيت هاد المده كامله اللي انا في اسيا صراحه ما جربت حتى كوكوناتا، حيت ما كنبغيش نشربها هكا، كتعجبني بارده، مي الاغلبيه ما كيبيعوهاش بارده. داكشي باش كتلقاوهم كيبيعوهم في الزنقه في الشارع حدا البحر، ما كيكونوش حاطينهم في الثلاجه، كيحطها حداها في الارض، كتبغيها كيقطعها وكيعطيها لك. لقيت بلاصه فيها الكوكونات وغنجربوها، ما بارداش ولكن ماشي مشكل. خديتها ب5 رينغيت اللي تقريبا واحد 12 درهم 13 شي حاجه بحال هكا. ما تشوفوا لا رياكسيون ديالي الاولى فاش غنجرب الكوكونات، حيت ما عمري جربتهم ملي جيت لاسيا. قلت لكم كنبغي نشربو بارد، وبعض الناس ما كيكونش عندي الوقت حيت كنكون كنصور. ترى عطاني معلقه، اذا داكشي اللي داخل تا هو كيتكال. اوكي صراحه توقعت تكون بنينه على هكا، ما كنظن حيت انا ما كيعجبنيش نشرب شي حاجه بحال هكا، حيت هذا داير بحال شي جو، ما كيعجبنيش نشربو ما باردش. يمكن هذيك وكانت معتلش كانت تكون حاجه واحده اخرى. غنكمل هاد الكوكونات وغنمشيو نكتشفوا واحد من ارقى الاحياء في كوالالمبور. في هاد القنطره غيبان لكم الفرق واضح ما بين جوج جهات. في هاد الجهه غيبانوا لكم غير العمارات الكبار وناطحات السحاب، وهنا غيبانوا لكم هذا هو الفيلاج اللي كنا فيه دابا شويه. اوكي كاينين تما شي ناطحات سحاب ولكن بعاد، ولكن كاين فرق كبير بين هاد الجهه وهاد الجهه. اللي قلت لكم عليه انه هو الفيلاج الوحيد والاخير اللي كاين في كوالالمبور، وهذه وحده من اشهر القنطرات اللي كاينين في كوالالمبور اللي كيجيو لها الناس في الليل باش يتصوروا فيها. وصلنا لواحد من اشهر وارقى الاحياء في كوالالمبور اللي سميتو KLCC. معروف بهاد جوج ديال الابراج توأم، ومعروف بالبراندات الكبار، معروف بلي مول، معروف ناطحات سحاب حدا وحده اخرى. هاد الابراج بجوج توأم تقدروا تدخلوا لهم الا بغيتوا، تطلعوا حتى للفوق كتشري تيكي. ولكن صراحه انا مبغيتش نطلع، حيت فاش غتطلع غتولي تشوف غير السحاب، ما غتشوف حتى شي حاجه. هنا كاينه شي حاجه جو بونس كدايرينو على ود الماراثون اللي كان الصباح، حيت اليوم كان واحد الماراثون جو بونس داروا على المدينه ولا ما عرفتش. المهم انا فاش فقت مع ديك 6 ديال الصباح شفتهم، فاش خرجتو كلشي كانوا مازالين كيدوروا. داكشي باش قلت على الاغلب هذه غتكون شي حاجه عندها علاقه بالموضوع. صراحه هذا الشارع ما فيش شي حاجه مميزه، عادي جدا. اوكي كاينين ناطحات السحاب ولكن ما فيش شي حاجه كتمثل لا كولتور ديال ماليزيا. داكشي علاش غناخذوا البوس وغنمشيو لواحد البلاصه وحده اخرى. لقيت واحد معبد في شي شكل داير بحال واحد لاصال وحاطين فيها الالهه ديالهم كيتعبدوا، ولكن ماشي الماليزيين، هادو الهنود. فيها الالهه والناس الموسيقى والناس كتامل ولا كتعبد. المهم ودخلت قالت لي ما تصوريش، زعما تصوري ولكن ما تصوريش فيديوهات طوال ولا شي حاجه بحال هكا. قلت لها اوكي. وهذه ديانه واحده اخرى، انا في الاول كنت كنحسب لي البوذيه ولكن ماشي البوذيه. ما عرفتش شنو سميت هذيك الديانه، ما سولتهاش ولا يفهموها ناقصه ولا شي حاجه. كاينين المسلمين، كاينين البوذيين، كاينين الهندوس،
كاينين ديانات واحده اخرى، حيت راكم عارفين الهنود مشهوره عندهم البوذيه والهندوسيه، ولكن عندهم حتى ديانات واحده اخرى. داكشي علاش باش هنا كتلقى بزاف د المعابد. وبما ان الشينويين والهنود دخلوا لماليزيا من شحال هادي، فهم كيتعتبروا ماليزيين، فهم عندهم الجنسيه ولكن ماشي اصلهم ماليزيين. داكشي علاش ماشي مسلمين، حيت السكان الاصليين ديال ماليزيا مسلمين. جيت للمارشي سونترال ديال كوالالامبور، هنا فين كتلقى كيتباع كلشي، اي حاجه عندها علاقه مع الثقافه ديال ماليزيا كتلقاها كتباع هنا. اللباس داكشي تراديسيونيل، الماكله، لي بوتيك، الذهب، كلشي. صراحه اليوم هادشي زوين، قاد نقي. الجهه انا اللي كتعجبني الجهه اللي كتعجبني شحال زوينه. كنظن بلي هادو اصلا مستعملين، هاد الكاميرات اللي هنا كاملين مستعملين كيعاودوا فيهم البيع. كلشي كيتصور. والله الا عجبني، اجواء اسيويه 100%، ما كاينش كيبيعوا شي حاجه ماشي ديالهم. نايس، هادو صراحه زوينين، عند زوينين. كنت فايت ليا شفتهم في المغرب ديال الكيسان. نايس. وكاين هادشي ديال الماعن وهادشي ما مسوقيش فيه.